اللهم إني أعوذ بك من طول التمني وحرمان الوصول. عوضني خيرا عن كل يأس أصاب قلبي، ولا تجعل لي رجاء عند غيرك. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا، ولا يغفر الذنوب إلا أنت. اغفر لي من عندك واحمني. اللهم اهدني لصالح الأعمال والأخلاق، فإنه لا يهدي لصالحها إلا أنت. أعوذ بك من هم يسيرني، وحزن يكسرني، وتفكير يرهقني، وأمر يبكيني. اللهم إني أسألك توفيقا في طريقي، وراحة في نفسي، وتيسيرا لأمري. ربي أعوذ بك من شتات الأمر، ومس الضر، وضيق الصدر. اللهم إنك عفو كريم، تحب العفو فاعف عني. اللهم إن كان لنا مكانا في جنتك، ثبتنا حتى نلقاك، وإن كان غير ذلك فاهدنا، وطهر قلوبنا، وردنا إليك ردا جميلا. اللهم اجعلني من الذين إذا نظرت إليهم فرحت، وسمعت دعاءهم فأجبتهم. إني ببابك قد بسطت يدي يا رب.